السلام عليكم ورحمة الله. دلوقتي هنبدأ شرح نظام الشحن. تمام. قبل ما نتكلم في أي حاجة، نظام الشحن هيكون فيه admin أو المدير، هيكون فيه الموظف، هيكون فيه السائق، وهيكون فيه العميل. تقدر كمان تضيف مشرف، تقدر تضيف مدخل بيانات وتشوف كل الإمكانيات اللي أنت عايز تخليها له أو يقدر يعملها من الإعدادات. طبعا النظام موجود باللغة الإنجليزية وتقدر تترجمه لأي لغة تانية، وهعرفك إزاي تترجم كمان لأي لغة. تمام. حتى الإنجليزي نفسه تقدر تعدل عليه. طيب، دي الشاشة الرئيسية زي ما أنت شايف. أوكي. أنا طبعا هغيرها إنجليزي لأن أنا في العربي ما عندي خلفية عن شركات الشحن والمسميات. الشاشة الرئيسية بيكون فيها الوقت والتاريخ، والوقت لايف بينت معاك، وفيها بحث، وفيها نوتيفيكيشن تاب تقدر تشوف كل الإشعارات، وفيها تغيير اللغة، وفيها معلومات بروفايل أو نوتيفيكيشنز اللي جات لك أو الإشعارات، وفيها كمان تقدر تعمل ساين أوت. الشاشة الرئيسية تقدر تعمل فيها تعديل للسيستم ادمنستريتور أو تقدر تعديل البروفايل، وبيجيب لك سمري مبسط عن كم شحنة تم الموافقة عليها، وكم شحنة في المخزن، وكم شحنة تم جدولتها للشحن، وكم طلب شحنة جديد. تمام. بعدين بيعطيك سمري عن إن كل الشحنات، كم شحنة متأخرة، كم شحنة جالك إشعار مسبق للموافقة، وكم شحنة تم استلامها، وكم شحنة تم تسليمها، وكم عميل جديد. وبيعطيك هنا تشارت للمدفوعات المعلقة، وكمان المدفوعات أو المبيعات للشهر، وكمان نسبة التأخير في الشحنات. بعدين تحت بيجيب لك آخر 10 شحنات، وتقدر بعد كده تدخل بيكون في بجنيشن أو صفحات أخرى. بيجيب لك التراكنج نمبر، وبيجيب لك الشيبمنت ديتيل أو تفاصيل الشحنة والفرع والحالة بتاعتها والتاريخ، وتقدر من هنا تطبعها أو تحذفها نهائيا أو تعدلها أو تشوف التفاصيل. طيب، خلينا ندخل ونشوف تفاصيل مثلا الشحنة دي اللي هي كتست. بيجيب لك الباركود، ولو في ملاحظات متى استلمت الشحنة. تمام. وبعدين بيجيب لك هنا التايم لاين بتاع البروجرس بتاع الشحنة، وبيجيب لك القائمة من هنا تقدر تحاول تعمل لها إضافة أو حذف، أو تغير الموظف المسؤول عنها، أو تعمل لها مارك as received تم استلامها. وكمان تقدر تحولها لفرع تاني لو عندك أفرع، وكمان تقدر تحطها في المخزن، وكمان تقدر تخليها معلقة تأجلها يعني، وكمان تقدر تطبع الليبل. لما تيجي تطبع الليبل بيظهر معاك في على شكل طباعة، موجود فيه الباركود، موجود فيه كل المعلومات بحيث تقدر تطبع. طيب، ايه المعلومات الموجودة؟ زي ما قلنا تفاصيل الطلب نفسه، نوع الطلب، هل بيستلم from door to door ولا بيروح يحطها في المكتب في الأوفيس وأنت بتوصلها، ووزن الشحنة، وحالة بتاعتها، ومن من فين تم إدخالها، ونوع الدفع، هل تم دفعه ولا لسه ما دفع، العملة، المكتب، البروسيسنج أو الدليفري تايم بيوصل في خلال قد إيه، مين الموظف المسؤول عنها، شو اسم شركة الشحن، وكمان نوع الشحن، هل هو ستاندرد، هل هو الإكسبريس، على حسب أنواع الشحن اللي أنت بتحطها. وبيجي لك هنا معلومات الدفع والفاتورة، وبعدين بيجي لك هنا معلومات المرسل ومعلومات المستقبل بكل تفاصيلها. تمام. وبعدين بيجي لك هنا الأبديت بتاع الطلب، متى تم ومتى تم قبوله، متى تم
استلامه ومتى تم قبوله بواسطة مين. فبالتالي لو حابب تضيف ملاحظات تقدر تضيفها هنا. ده كان بالنسبة للشكل الرئيسي. طيب من هنا كسيستم ادمنستريتور تقدر أو مدير النظام تقدر تضيف شحنة جديدة، وبالتالي أنت لما بتضيف على شحنة بيبدأ يجيب لك خيارات الشحن، هل هي من الباب للباب ولا بتوصلها من الفرع. يعني عايز العميل يروح يحط الباكج في الفرع وانت بتوصلها من الفرع، او بتروح تستلمها من العميل وتوصلها للعميل التاني. ونوع الباكج طبعا انت اللي بتحط كل هذه المعلومات. فبنتكلم مثلا بتختار الفرع، بعد كده الفروع انت اللي بتنشئها، والتاريخ الشحن تاريخ كم، وبعد كده المرسل لو هو مسجل عندك تقدر تبحث، ولو مش مسجل تقدر تضيف واحد جديد. وبالتالي نفس الموضوع بالنسبة للأدرس، لو أنت أو العنوان كتبت مثلا أي شيء موجود للعميل بيبقى موجود، مش موجود طبعا بيبقى المفروض إن كل عميل موجود معاه آه، تفاصيل العنوان. وبالتالي أنت لما تكتب اسمه وموبايله والجنس بتاعه والأدرس، لما تيجي تكتب هنا مثلا أبو ظبي بيطلع معاك على طول. فأنت بتجيب من جوجل دايركت، ماشي، تختار الدولة بناء على الدولة والبوستال كود والريجن اللي أنت عايزه أو اللي أنت حطيته، والسيتي بناء على الريجن، والإريا وكمان الشارع. وبعدين تقدر تخلي الكلاينت تمام تعمل له اكونت بحيث انه بعد كده يقدر يدخل على النظام. والبيمنت طيب هل هو هيدفع دفع مسبق ولا دفع بعد الاستلام، وكمان هل تسجل معلومات المستلم ولا لا. ونفس الشيء بالنسبة للمستلم، الاسم لو مش موجود بتضيفه تمام، والرسيفر العنوان نفس الشيء. وهنا الريتيرن باكج كوست، يعني هل المستلم هو اللي بيدفع قيمة الشحن، نعم أو لا. لو نعم أنت كمرسل بتستلم فلوسك تاني بعد ما الشحنة توصل وناخد الفلوس، وبعد كده بتدخل تفاصيل الشحنة نفسها. أنت كأدمن بيظهر عندك كل المعلومات، لكن بالنسبة للعميل ما بيظهر له هو التاكس ديوتي والانشورنس كل هذه المعلومات. ماشي، ده كان بالنسبة لإضافة شحنة جديدة. هذه هي المعلومات الموجودة داخل الشحنة. طيب ايه تاني موجود هنا زي ما قلنا قائمة الشحنات فيها كل الشحنات، كل الطلبات الجديدة، كل الطلبات الموافق عليها اللي انت بعتها للموظفين، اللي تم توصيلها للسائق، اللي داخل المخزن، اللي تم تأجيلها أو اللي تم توصيلها، وكمان اللي تم شحنها، واللي داخل الجمارك لو انت بتوصل انترناشونال. أما بالنسبة للكونتينر فدي مش هتستخدمها إلا لما تكون بتوصل طلبات خارج الدولة، وبالتالي هيكون عندك كونتينرز وهيكون عندك جمارك وهيكون عندك كل تفاصيل الحاويات، فبالتالي ما تستخدمها. لو انت هتستخدمها خارج الدولة بعدين تقدر تستخدم. فبالتالي السيستم ينفع لداخل دولة لوكالي، وكمان ينفع انترناشونالي. بعدين بيجي لك قائمة العملاء أو الكاستمرز، لما تدخل عليها تقدر تشوف كل العملاء اللي عندك، تشوف التفاصيل وتضيفها وتعدل عليها، وكمان تحذفها، وكمان تبحث لو حابب تعدل، وكمان تقدر تضيف عميل جديد. نفس الشيء بالنسبة للموظفين. الموظفين تقدر تشوف الموجود شو اسمه والرول بتاعته والديبارتمنت، لو انت عندك ديبارتمنت تقدر تشوفه وتعمل له edit وتحذفه، وكمان تعمل مانج للديبارتمنت او تنسق الاقسام، وكمان تضيف موظف جديد.
بعدين بيجي لك الترانزاكشنز. الترانزاكشنز بتلاقيه فيها كل اللي حصل في التعاملات المالية على الشحنات. ماشي، فلما بيكون في تعاملات مالية بيظهر لك هنا كل المعلومات. بعدين بيجي لك الريبورتس، التقارير. تقدر تشوف تقرير عن الشحنات المتأخرة، تقدر تشوف تقرير عن الشحنات اللي تم توصيلها، الشحنات اللي تم أو الدفعات الدوبزيت أو المقدمة اللي تم دفعها من قبل العميل. وكمان تقدر تشوف معاملات السحب من عندك على المنصة. ده كان بالنسبة للفيديو الأولاني. هنكمل في الفيديو الثاني شرح المنصة.